أحلى الماكينات والأدوات الصغيرة والكبيرة في مجال الإنشاء. كل العالم تجي بتشتري من هذا المزاد العلني، فأرجو الاهتمام فيه لأنه في آليات وماكينات كتير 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 مهمة وبسعر جيد جدا. فأرجو الاهتمام بهذه الآليات، وإذا تعرفوا حدا بهمه انه يشتري آليات ويبيع آليات، كتير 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 مهم انه يعني تقولوا لهم يجوا على هذا المزاد العلني، لانه الآليات كتير رخيصة وحلوة وجميلة جدا. فما تروحوا الفرصة عليكم، يا الله استفيدوا من هذا المزاد العلني لانه كتير كتير اسعار جيدة ورخيصة. محركات وادوات كله عم ينباع بالهبل، آليات جميلة مستعملة ورخيصة جدا. ايضا شاحنات، في هناك كمان على فيديوهات اخرى حطيت ايضا حفارات واليات وشاحنات. اوكشن رائع جدا جدا. كل ادوات الزراعة وكل ادوات الانشاء والكونستركشن باسعار رائعة ورخيصة جدا. فكل كونتراكتور عربي ممكن يجي ويشتري من هنا. اوكشن رائع في بريطانيا، مزاد علني. هذا بيعملوه مرة بالشهر او مرة بالشهرين. اسعار رخيصة، اسعار جيدة، وقطع كثيرة واليات وحفارات ومدحلة التي للتزفيت الطرقات. يا الله مع السلامة، إن شاء الله تستفيدوا وتشتروا، تتعلموا وتعمروا البلاد.